صباح الخير ولا واش راني نهضر، صباح ربي. الجزائر الجديده، صباح ربي في premier jour تاع العيد ما كاينش الماء، ما كاينش العين. نضنا نغسلو، ما كاينش العين. اي 6 الصباح دركا، le 11 افريل 2024، le premier jour تاع العيد، الماء ما كانش من البارح. البارح راح 12 القايله وحنا نقولوا دوك يجي دوك يجي، الماء ما كانش. انعمها والماء ما كانش، العين ما كانش، العين ما كانش. الجزائر الجديده، الجزائر التعيسه. قال له نديروا 400 مليار دولار في عامين، يقيو الماء ما كانش، ديروا 400 مليار دولار في ال PIB. يا الله الله، ما لقاوش هذا، الله الواحد ما لقاوش هذا. العين ما كانش 11 افريل 2024. الناس ما بقاش تحكي على الماء والحوايج هذو ها. نهضر على الماء خوتي هنا في مدينة وهران. طلقوا لنا الماء، خافوا ربي، طلقوا لنا الماء. رانا في 2024، طلقوا لنا الماء. رانا في العواشير، رانا في العيد، رانا في رمضان والعيد راه داخل وما كانش الماء.